نتحداك تسافر الجزائر من غير حتى فرنك. Let's go. البداية كانت من قابس، الوقفة في الطريق مش سهلة. يا ربي يا ربي. لكن الحظ ضحك لي مع اول stop. الخطوة الاولى صغيرة لكنها اعطتني قوة باش نكمل، باش نجرب بالمقايضه، نمشي نلوج juste نقول نعطيك شكبه وتوصلني، على الاقل قرب لي ثنيه شوي. ولهني واجهت اول مشكلة، انه ما فماش لواجات القبلي. هل تقبل نعطيك شكبه وتشيعني شوي لل autoroute؟ دلل خويا، مرحبا خويا. يقصدوا ربي شباب هاي. خويا مريقل ويسر حالك يا. بسم الله، نقربوا شوية نمشوا لقبلي. ساعات من الانتظار في البرد. وذيني جمدوا، وين هي؟ حقاني. حقاني حقاني. حقاني فوق ما نحبش الوسط، حقاني تاني مهما الطاقة حقاني. برجولية ما غير حقرة، اما اليوم راه نهاري، اعطوني تحدي ما اقوى. يرحم والديك خويا. تحدي ما كانش سهل، عشت لحظات خوف، تعب وفرحة كبيرة مع كل خطوة نقرب فيها. تو شباب وصلنا لتوزر، ما عادش برشا، ما يقارب 70 كيلومتر. ايش قولك نقايضوا؟ شنو؟ هل تقبل نعطيك الدبدوب هذا تعطيني حتى زوج سندويتشات؟ هاي شيعونا شوي. هاي شباب وصلنا للحدود الجزائرية، وصلنا للجزائر. كما تشوفوا مغادي معبر طالب العربي. صحيح نفذت تحدي، اعطوني تحدي في نطاق المعقول، وكان فشلت في التحدي كالعادة نعطي مليون صاحب التحدي. شباب راهو اللي مش عامل لي abonné راني ما نفذش التحدي نتاعه. هاي فاش تستنى؟